الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم. أخي ستبيل جيوش ظلام ويشرق في القول فجر جديد، فأطلق لروحك إشراقها ترى الفجر يرموقنا من بعيد، ترى الفجر يرموقنا من بعيد. أخي ستبيل جيوش ظلام ويشرق في القول فجر جديد، فأطلق لروحك إشراقها ترى الفجر يرموقنا من بعيد، ترى الفجر يرموقنا من بعيد. أخي قد صرت من لديك الدماء، أبات أن تشلى بكيد الإمام، سترفع عربانها للسماء مخضمة بوسام الخلود، مخضمة بوسام الخلود. أخي هل تراك فإنت الكفاح وألقيت عنك إليك السلاح، فما للضحايا يواسي الجراح ويرفع راياتها من جديد، ويرفع راياتها من جديد. أخي إنني اليوم صلب المراسي، أدوك الصخور الجبال الرواسي، غدا سأشيخ بفأس الخلاص رؤوس الأباعي إلى أن تبيد، رؤوس الأباعي إلى أن تبيد. سأسأر نات لرب ودين وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين. أخي ضمد لا تلتفت للورى، طريقك قد خضبته الدماء، ولا تلتفت ها هنا أو هنا، ولا تتضلع لغير السماء، ولا تتضلع لغير السماء. أخي إنني ما سئمت الكفاح ولا أنا القيد عني السنا، فإن أنا مت فإني شهيد، وأنت ستمضي بنصر مجيد، وأنت ستمضي بنصر مجيد. وإني على فيقة من طريق إلى الله رب الثنى والشروق، فإن عاقني فوق أو عاقني فإني أمين لعهد ودين، فإني أمين لعهد ودين. أخي أنت حر وراء الصدور، أخي أنت حر بتلك القلوب، إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد، فماذا يضيرك كيد العبيد. أخي هل تراك فإنت الكفاح وألقيت عنك إليك السلاح، فما للضحايا يواسي الجراح ويرفع راياتها من جديد، ويرفع راياتها من جديد. أخي أنت حر وراء الصدور، أخي أنت حر بتلك القلوب، إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد، فماذا يضيرك كيد العبيد. والسلام.